لهناك. شو رايك بضيف الشرف لهناك؟ حياكم حجي مستر مواتر. شيفروليه كورفت 70 عام و7 أجيال، نفس الخلطة، محرك أمامي ودفع خلفي، خلطة عضلات أمريكية تقليدية. وصلوا لمرحلة أنه صارت هاي القوة خارجة عن السيطرة، لدرجة أنه حتى رئيس جنرال موتورز شخصياً سوى حادث بآخر إصدار من كورفت الجيل السابق. هذا الجيل اختلفت الخلطة، أعادوا هندسة السيارة بالكامل، اجتمعت العضلات الأمريكية مع المخ الأمريكي، لدرجة أنه البعض حيقول أنه هذا الجيل السيارة فقدت هويتها. وبصراحة تقصف الهوية، المهم أرقام، وهي السيارة حققت أرقام. التغيير زي ما شايفين جذري، واحتمال استخدم كلمة جذري كثير بحلقة اليوم. سابقاً كان المحرك في الأمام والركاب جالسين بآخر السيارة، يعني عندك بونات طويل زي كورفت الكلاسيكية. بهذا الجيل بما أن المحرك صار وسطي، صار الركاب متوسط السيارة تقريباً، فالأبعاد بالسيارة اختلفت. طبعاً لازم أكون منصف معاكم بحلقة اليوم، بالرغم من أنه التصميم يعني ثوري وجميل، بعض الأبعاد بالسيارة بحس كورفت ما أتقنوها 100%. بس قبل ما نتكلم عن الأبعاد حتلاحظوا أنه أنا خارج الإمارات ولوح السيارة مش إماراتية. أنا اليوم سافرت كرمال أصور هاي السيارة لإلكم، وهذا الشيء فقط ممكن بسبب الراعي الرسمي لهي الحلقة واللي هو capital.com. capital.com منصة تجارة CFD رقمية حازت على عدة جوائز، فيك تتاجر من خلالها بأكثر من 3000 سوق عالمي، فيك تتاجر بالسلع زي البترول والذهب والفضة، وفيك تتاجر بأسهم الشركات اللي بتحبها زي تسلا وآبل، وفيك تتاجر بالكريبتو وأيضا بالعملات العالمية. والمنصة تاعتهم جدا سهلة الاستخدام، والجميل انك فيك تنزل capital.com على الهاتف المتحرك وتقوم بالتجارة من التليفون. واللي بيميز capital.com انهم ما بياخذوا منك كوميشن وما في اي رسوم مخفية، الطلبات حيتم انجازها بسرعة عالية وتحت رقابة وحماية قوية جدا. وإذا أنت جديد على التجارة مش مشكلة، فيك تنزل تطبيق capital.com التعليمي المجاني تعلم منه، وفيك حتى تستخدم أموال وهمية فقط لتتمرن. أنا جربت هذا الشيء بنفسي، بس دائما تاجر بحذر، وفقط لما تحس حالك اكتسبت الخبرة تاجر بأموال حقيقية. عندك اهتمام بس مش عارف وين تبدأ؟ capital.com حيعطي كل مشترك جديد $50 كهدية، حتلاقي الرابط تحت بالديسكريبشن. يلا نرجع ونشوف أبعاد الكورفت C8. زي ما قلت الأبعاد بحاجة إلى تحسين. بدي السيارة شوي كبير، الرنجات صغيرة على البدي، الرنجات بتحسها ناقصة سبيسرات أصلاً، شوف ما جاي مسح مع البدي. حتى بالأمام تطلع، وأيضاً من الخلف، هلأ ما تفهموني غلط، التصميم جميل ولكن بتحسه شوي يعني مربع. الإنارة على أبعاد هاي السيارة بتحسها كبيرة نوعاً ما، الإنارة محتاجة بدي شوي أعرض لتكون متناسقة أكثر. إكزوستات الكورفت التقليدية اللي كانت تجي بالنص عدد 4 لغوها وحطوا 2 على اليمين 2 على اليسار بشكل مربع يعني. كمان هذا الشيء أنا ما أعجبت فيه كثير، بس أتوقع كورفت سوت هذا الشيء قصداً. كورفت أذكياء وحابين يميزوا الZO6 اللي حينزل أكثر عن الC8 العادي، فأتوقع لما تنزل ZO6 كل هاي الأشياء حتتصلح فيها للسيارة. هلا هاي الC8 اللي عم صورها اليوم عليها Z51 باكج. Z51 باكج بتعطيك هذا الجناح اللي شايفينه هون، صراحة منظره جميل، وأنا بشوف إنه حرام السيارة تنطلب من غير جناح مهما كان تصميم الجناح. عليها نظام تعليق أيضا محدث عن الكورفت العادي، وعليها مكابح أيضا مختلفة، وعليها قوة كبح أقوى. طبعا هذا المكان الوحيد بالسيارة اللي حتلاقي عليه تسمية Z51. Z51 حيعطيك أيضا هذا السبلتر الأمامي الجاي بالبلاستيك، لأنه إذا كسرته ولا خربته تصليحه وتبديله حيكون سهل ورخيص. الزاوية الأمامية أنا بشوفها من أجمل الزوايا على الC8، يعني طلع كمية الخطوط والكسرات والزوايا الحادة اللي على الغطاء هون، بتحسها مقاتلة حربية في الأمام. وطبعا كل الفتحات اللي حتشوفها هون عملية. مقدمة السيارة بالكامل للتبريد كرمال المحرك يكون مرتاح. هلا جنب السيارة أيضا عليه نفس التفاصيل والخطوط والعضلات زي ما شفتوا بالأمام، يعني تصميم الجانبي جدا جميل. وهاي الكسرات وكيف هون داخل بتحس السيارة عم بتصارخ أنا كورفت واضحة. يعني بعض بقول لك بقلدوا الفراري ولا بتشبه شيء، لا، هويتها كورفت بجدارة. طلع هون مثلا التنفس الجانبي، ما في ولا سيارة محرك وسطي تشبه هذا البليد اللي مسويته كورفت، بتحس شفرة قاطعة البادي بهذا المكان. طبعا لما تفتح الباب بدك تنتبه، لأنه احتمال جدا هاي الشفرة أو هذا البليد يجرح السيارة اللي جنبك.
حتى اشياء مثل هاي الاناره اللي على المرايه الجانبيه، طلع كيف جاي زي جناح زي شفره طالعه برا المرايه. هلا من الداخل نفس هاي الشفرات. شوف مثلا هاي القطعه كيف طالعه هون زي السكين، وهذا الفن اللي طالع بهذا المكان، والكسرات اللي جاي على الداش. ونفس الفكره من جهه الراكب، طلع هاي القطعه اللي جاي هون وطالعه كانها جناح طاير بالهواء، جناح طائره حربيه. ففعلا لغه تصميميه مميزه عليها للكورفت. هلا حتلاحظ انه بالوسط عندك زي حاجز او جدار، بتحس يعني في حدود بريه ما بين السائق والراكب. في سبب مهم لهذا الشيء، لانه البلاتفورم تاع السياره او الشاسي تاع السياره هون عندك الباك بون، عندك زي عمود فقري، عندك زي تانل للجير بوكس، هذا اللي بيمسك السياره مع بعضها وبحافظ على صلابتها، لانه السقف بينشال، فكل الصلابه لازم تكون بالمكان السفلي تحت. هاي الكورفت مطلوب عليها الكومبيتيشن سيتس اللي هي الكراسي تاعت المنافسه. بتشوف قديش الظهر من هون بيمسكك في مكانك وقديش هي اجريسيف هاي الكراسي. متوفر ايضا عليها الجي تي 2 سيتس اللي هي رياضيه ولكن شوي اريح من هاي الكراسي، وعندك الجي تي 1 سيت اللي هي الكراسي البيسك، فبتشوف كيف مسند الراس موصول مع الظهر، وما حيجي عليها الكربون اللي حتشوفه بهذا المكان. وهذا الكربون مكرر بعده اماكن، مثلا عدادات السائق هون داخل عليها الكربون، واماكن اخرى زي الابواب داخل عليها الكربون هون بشكل لذيذ. بس اللي ألذ من الكربون هو شوف الحديد والكواليتي تاع الاستخدام، السماعات اللي في الابواب، يعني التغيير جذري، تصميم المواد، اي شيء بتلمسه هون بالسياره بتحس كواليتي عالي. يا اخي اشياء حتى زي حزام الامان لما تسحبه بتحس بكواليتي بسحبته، طلع لون اصفر، فيك تخصص انت الالوان على كيفك. حتى مثلا الابواب والازرار في الابواب لما تضغط عليها جوده جدا عاليه، التطريز في الباب جودته جدا جميله، الجلد واصل على اسفل الباب، الباب بالكامل جلد والكنتارا. ولاحظ هاي الاماكن، هذا المكان اللي بمعظم السيارات هاي الحفره بتكون قطعه بلاستيك، هون حاطين لك في داخلها قطعه الكنتارا عشان اصبعك ما يلمس بلاستيك. يعني حاتجرأ واقول انه الكواليتي هون في الكورفت افضل من بعض سيارات كاديلاك الحديثه. الشيء الوحيد اللي عندي تخوف منه هو فتحات التكييف. حسيت الزر تاع التكييف يعني احتمال ينكسر اذا شديت عليه شوي. وبالوسط عندك كميه كبيره من الازرار، بتحس ازرار بيانو يعني، وبدك تعزف عليهم. والسياره مش بحاجه لهذا الشيء لانه جاي عليها شاشه جميله هون، كان بامكانهم ينظفوا المكان ويخلوا كل التحكمات بالشاشه. هلا بتشوف السياره لما تطلع فيها كيف تطلع عندك هون رسومات وشعارات كورفت. تبريد الكراسي حيشتغل اوتوماتيكيا، بس خلوني اطفيه عشان الصوت. والشاشه شبيهه بمعظم شاشات شيفروليه وكاديلاك اللي انا جربتهم، ومن تجربتي الشخصيه الشاشات رائعه. عندك كاميرات ايضا من جميع زوايا السياره. شفتوا السبلتر اللي في الامام هون حتشوفه من الاعلى عشان تعرف بالضبط قديش هو بعيد عن الرصيف. والحلو بهاي الكاميرات اللي نقاوتها عاليه انه في عندك شيء هون اسمه PDR، عباره عن كاميرات بتسجل بشكل مستمر. لاحظ صار لها فتره عم بتسجل، اذا بعمل ستوب فيني ادخل على ريكوردينجز وشوف الاشياء اللي تسجلت بالسابق. اذا لا سمح الله صار معك شيء حيكون كل شيء متسجل، وعندك دليل للاشياء اللي عم بتصير معك على الشارع. وكل ضيوف الشرف زي هذا البورش اللي مر حيكونوا متسجلين عندك. وحتى يسهلوا حياتك اكثر، اذا المرايه الخلفيه ما كانت واضحه وركبت مثلا جناح كبير، تضغط زر وحتفتح عندك كاميرا في المرآة الوسطية، وفيك تعمل فيها مثلا زوم ان زوم اوت، حتى تتحكم بارتفاع الكاميرا اذا حابب تشوف الجناح مثلا. وغير المراية والشاشة الوسطية عندك ايضا شاشة هون عند عدادات السائق بالكامل ديجيتال. واذا بتغير وضعيات القيادة من هذا المكان عندك هاي الدائرة هون، لاحظ كيف بتتغير. هلا في تأخير شوي، فيها شوية لاج يعني لما تتنقل، بس النتيجة النهائية جميلة. أشياء أخرى صار عليها تغيير جذري في الداخل هو عجلة القيادة. عجلة القيادة مش دائرة ولا حتى مربع 100%، يعني مرائرة بين المربع والدائرة. سووا هذا الشيء كرمال يفتحوا هذا المكان العلوي، كرمال الرؤية تكون عندك واضحة. مطلوب عليها الألكانتارا هون التطريز بالأصفر، و12 o'clock ماركر كمان باللون الأصفر. هلا التطريز والجلد والمواد اللي على الستيرنج كمان جدا جميله. وعندك هون زر على اليسار زي مود،
هذا زي زر الام يعني بسيارات بي ام دبليو، ولما تضغطه حينور وحتدخل على وضعية الطوارئ. ومن الاشياء اللي نالت اعجابي بالسي 8 هي خاصية النوز ليفت. تضغط على الزر وحتلاحظ مباشرة مقدمة السيارة حترتفع بشكل جدا سريع، حوالي 3 ثواني للارتفاع. ونفس الشيء حتى النزول حيكون سريع. فإذا أنت ماشي مثلا وطلع أمامك مطب مفاجئ ولا شيء بالشارع، حتتمكن ترفع السيارة بكل سرعة. طبعا فيك تخزن أماكن المطبات جوا نظام الجي بي اس، فلحالها السيارة مثلا جنب بيتك في مطب حتلاقيها ارتفعت عند المطبات. خلونا هلا أعطيكم بعض الأشياء الغير تقليدية بالسي 8 كورفيت. أولا أبواب السيارة، ما عندك مسكة تقليدية تفتح فيها الباب، عندك هون زر فقط، تضغط على الزر وبتفتح فيه الباب. طبعا هذا الزر كهرباء، ففي حال تعطل عندك هون بالأسفل مسكة ثانية ترفعها في حالة الطوارئ وبيفتح معك الباب. ونفس القصة من الخارج، ما حتلاقي مسكات أبواب تقليدية، مسكة الباب خافينها في الداخل. في عندك هون زر أسفل هذا البليد تفتح من خلاله الباب. وفي حال انتهت بطارية السيارة حتتساءل كيف حتفتح الباب؟ بالداخل بمكان مخفي في عندك لوك تقليدي فيك تفتح فيه الباب بالمفتاح. ونفس الفكرة لصندوق الأمتعة الأمامي، حتتساءل وين الزر أو كيف تفتحه. طبعا فيك تفتحه بالداخل أو من المفتاح، بس إذا المفتاح في جيبك في عندك زر أيضا جاي هون تضغط عليه وبيفتح الغطاء الأمامي. بما أنه ما عندنا محرك في الأمام صار في عندنا هون تخزين، والمكان للتخزين يعني عندك مكان عميق تحط فيه أشيائك. هلأ مش فقط في الأمام في تخزين، حتى بالخلف خلف المحرك ضافوا هون تخزين. فحتلاحظوا إنه السيارة جدا عملية. لاحظ كيف يفتح الغطاء بالكامل. هلأ الغير تقليدي إنه هاي المسافة كافية لتخزن أشيائك، بس إذا حد حب يشتغل على المحرك يعمل صيانة مثلا حيكون المكان صغير، فلهيك بإمكانك تعطيه كيك إضافي وحيفتح معك وحيصير العمل على المحرك أسهل. هلا المحرك مالك السيارة قرر إنه يصبغ الغطاء بهذا اللون ليكون مطابق مع اللون الخارجي تبع السيارة. وعندك هون مكان تخزين ضخم، يعني المكان تاع التخزين بتحسه أخذ مكان أكثر من المحرك نفسه. وهذا المكان له وظيفة إنه يخزن سقف السيارة. سقف السيارة مطلوب عليها بالكارب. الطريقة اللي بتفك فيها السقف هي بهذا الشكل، وبترفعها. هلا وزنه يعني معقول، وبينحط في الداخل بهذا الشكل، واصبح الان مستحيل يتحرك من مكانه اثناء القياده. بما انه عندنا محرك هون ورا، مكان التخزين حيكون ساخن، حيكون حار. في الامام حيكون المكان شوي ابرد، فلو انت مثلا اخذ اكلك تيك اواي حتحط الشاورما والمشاوي هون بالخلف، وحتحط السلطات والفتوش في الامام. والله انا جوعان ما بعرف عشان هيك بيطلع معي اكل. شيء اخر غير تقليدي فيها انك لما تسكر الصندوق الخلفي بتسكر شفط. لاحظ بس بتعطيها كليك صغير وحتكمل العمليه شفط. وشوفوا منظر السياره من غير السقف، يعني هاي وحده من المواصفات اللي بتميز الكورفيت. اشياء اخرى غير تقليديه فيها هي هاي النافذه. هذا جزء من النافذه وهمي وجاي بلاستيك، وفقط هذا هو الزجاج محل ما بيفتح الباب. بس اغرب شيء فيها من ناحيه تصميم خارجي هو طول اذرع المرايات الجانبيه. في اختلاف بالطول. لاحظ هذا الذراع هون مثلا تليفوني المكان واسع، التليفون حيدخل بكل راحه. اذا بنروح بنفس التليفون على هذا الذراع، لاحظ على هاي الجهه التليفون ما في مكان ليدخل، حيعلق هون، المكان هون اصغر. فاتوقع هاي كرمال السائق عشان يشوف الرؤيه افضل بالمرايه اضطروا انهم يطولوا هذيك اكثر. بس من الاشياء اللي نالت اعجابي وبتدل على الجوده بالسياره هي هاي القطعه البلاستيكيه اللي هون، تصميم معين بشكل جدا جميل، وبتخفي لك هذا الجوينت اللي بين البادي وبين القطع الداخليه، وموجود نفسها ايضا عند الاطارات الخلفيه. كورفيت فيها عده شعارات، اماكن ظاهره واماكن مخفيه. رح فرجيكم فقط على الاماكن المخفيه الغير تقليديه. اولا داخل الاناره، اذا بتلاحظ هون حتلاحظ شعار كورفيت. عند النافذه الاماميه تقرا عليها هون
تيم كورفت. بتروح إلى جانب السيارة بتشوف النافذة تاعت غطاء المحرك، كمان بتلاحظ هيك باترن معين وشعارات كورفت مكررة. بترجع للخلف كمان نفس الشيء، داخل الإنارة خافين لك هون شعارات كورفت. طبعا هاي الشعارات اللي أنا لقيتها، أكيد في شعارات لسه ما لقيتها. في الداخل نفس القصة، حتشوف إنه السبيكر الوسطي اللي بين الركاب من زوايا معينة حيظهر في داخله شعار كورفت، والمكان اللي هو أسفل السبيكر أيضا حتلاحظ في داخله شعارات كورفت. هلا هذا المكان هو الشاحن اللاسلكي وبيجلس تليفونك في الداخل. هلا بالسي 8 ما عندك جير تقليدي، عندك أزرار بشكل غريب. الريفرس بتسحبه إلى الأعلى، الدرايف أيضا بتسحبه إلى الأعلى، وباقي الأزرار تضغط عليهم ضغط. وهون عندك زر المانيوال. بس إذا بتركز على تصميم زر الريفرس حتلاحظ إنه نفس هاي اللغة مستخدمة لتصميم الكاميرا تاعت المرآة الوسطية. بس قبل ما نتوكل خلوني أسمعكم صوتها للسيارة. حاليا هي على تراك مود. ما شاء الله، ما شاء الله. يلا نطلع هلا ونجرب قيادتها. او برو، حياك. هلا والله. شو اخبارك؟ لحظة نلبس سيت بيلت. مبروك السيارة. الله يبارك فيك. شباب مذكرين اخوي سامر؟ صراحة المتابع القوي حيتذكروا لسامر. معظم السيارات الامريكي اللي صورتهم الرياضية معك كانوا. مظبوط. هلا خلينا نحكي مقارنة بالجيل السابق، بما انك انت امتلكت الزد او 6 السي 7. سي 7 كيف حسيت الفرق او شو اهم التغييرات من هذاك الجيل لهذا الجيل؟ لاول مره بتاريخ الكورفت يعني بتصير الانجن ورا السائق بالمحرك، فانت قاعد المحرك وراك. الجير بوكس لاول مره صار دبل كلتش. تبريد السياره كله لاول مره، بتعرف السي 7 واجهت شويه صعوبات لانه الانجن قدام وبيحمى وما في هالمحل قدام انك تحط تبريد محرك وتبريد زيت وتبريد زيت الجير وتبريد المي. السياره ما كانت تقدر تحط كل الباور على الارض، الوزن كله قدام، يعني ما فيها التماسك القوي بالاطارات اللي ورا. حتى مع انه زد او 6 وعرضوا التواير وراحوا ل 325 وكذا، ستيل ما كانوا قادرين يحطوا كل هالباور على الارض. بالسي 8 مع انه السياره بس 500 حصان مش 650 زي زد او 6 الجيل السابق، الديول كلتش زائد المحرك ورا حط كل وزنه على الاطارات الخلفيه. التماسك صار يعني جدا فرقت صراحه. صارت هاي السيارة مع قوة أقل تجيب أرقام أكثر من الجيل السابق. ميزة هيدا الجيل كمان بما إنه صار المحرك ورا، قدروا يستغلوا المساحة الأمامية كلها للتبريد، للمحرك ولزيت الجير فكل هاي التبريد اللي استغلوه قدر يساعد إنه السيارة ما عادش تحر. حتى لو أنت ماشي وداعي السيارة ما عندك مشاكل. هلا خلينا نحكي شوي بالمحرك وأداء السيارة. شو المحرك اللي عليها؟ شو الأرقام تاعت المحرك؟ طبعا المحرك عليها ما كتير اختلف كسعة، يعني بعده 6.2 لتر 6200 سي سي. بس الشيء اللي غيروه اكثر شيء بتصميم الانجن من برا، بالتنفس تبع المحرك، الانتيك والاكزوست، وغيروا طبعا الكام شافت. وقدروا يوصلوا بالمحرك ل 495 حصان و640 نيوتن متر عزم الدوران. طبعا التغيير الجذري زي ما ذكرت انت قبل شوي هو ناقل السرعات. صار الديول كلتش هلا. مظبوط، هذا كمان تغيير. صارت الغيارات ناريه يعني. طب خلص انت اكيد بتعرفها لسيارتك، شو رايك انا اجرب صح، مش عارف ليش انا عم سوق على فكره. يلا وقف خلينا نبدل. هذه يمكن اول مره بحياتي بقعد بهذا الكرسي هون. معزول كليا صح؟ هيدا شيء يا صراحه انا يعني بتحزن على الراكب اللي قاعد حد السائق، لانه عن جد صراحه يعني ما عندك شيء تلعب فيه. لا الشاشه شايفها ولا في عندك ازرار. حتى هاي الشاشه لفينها حتى كثير لعندي. ممنوع يعني صعب انت تشوفها. يعني والله لو ما عندي تليفون انستغرام وتيك توك وهيك والله بمل يا ريال. تحس حالك معاقب انت على اليمين. قبل ما تدوس بدي افرجيك شغله غير تقليديه بالسياره. شو؟ طبعا اول شيء غير انه البادل شيفتر هون بطل بلاستيك، صار مصنوع من الالومنيوم وطولوه. اطول صار شوي من الشكل الفيرجن القديم. صار فيك اذا مسكت اثنين سوا بتحول السياره نيوترال. بتنفل اكنك يعني اكنك مسكت الكلتش يعني. خلينا نجرب. بالضبط. بدك تعمل حشره ولا شيء، ولا انت خاطف شفت لك كورفت ثاني بدك تدعس مع حد بالشارع تنفله. بالضبط.
شغله تانية غير تقليديه بالسياره، انك لو ماشي ومسكت الخيار العكسي، البادل اللي على الشمال تبع الماينس، مسكته يعني ثانيتين ثلاثه بينزل للجير اللي هو تبع الدعاس، اللي هو الجير اللي لازم تكون فيه عشان السياره تتخبل يعني. هلا اعطي هولد داون شيفت. احنا هلا على السادس. اذا بشد الداون شيفت نط للثاني دغري. والله حركه حلوه، لانه احيانا انت وعم بتسوق بتحس حالك تعطيها 2-3 داون شيفت، ما عارف انت باي جير صرت. مزبوط. فهون بتسهل عليك، تختصر هولد وبدخلك على الجير الصحيح. وما شاء الله الجير هذا قديش سريع. هذا شيء غير تقليدي بالكورفت، لانه فوري جدا يعني. حتى الداون شيفت يعني انت ونازل شايف. جدا سريع ما شاء الله. حياتي ما سايق سيارة أمريكية فيها غيارات بهالسرعة. صرت بتحس حالك مش سايق سيارة، يعني سوري على الكلمة، مش بتحس سيارة أمريكية انيمور. بتحس بالسابق انه معاناة تسيطر على السيارة وعلى القوة وكذا، بتحس في فوضى شوي. في فوضى. هون كل شيء صار خلص مرتب محترم. بالضبط. بس بالرغم من اناقتها صوتها ما زال متوحش. صوت 8 اسطوانات غير يا اخي. ما تقول لي لا 6 سلندر ولا توربو. كمان تنفس طبيعي، فهذا الشيء كمان جميل جدا على صوتها. والصوت كثير حلو، ما بعرف انت حتركب عليها اكزوست، بس الصوت حاليا جيد جدا. فبعد الاكزوست ما بعرف شو حيصير. بده شوي، بس بده شوي بعد. اتوقع في كمان صوت عم بينضخ من السماعات، صح؟ في شويه سمعت. صوت مزبوط. في ساوند تيوب بسموه، اللي هو انبوب الصوت اللي بودي صوته جوا الكابين. بس شوف ملاحظه على نقطه الصوت الداخلي، تسمع شوي ما بعرف اشاطات او بامب، في شيء مسموع ورا يعني. هو ما في تخفيه. بسيط. هي لك وين المحرك، لو ما الازاز هذا بتحط ايدك بتغير زيت من جوا الكابين، ما عندك مشاكل. صوت خفيف يعني تسمعه تكتك احيانا لو بتركز وماشي بطيء من غير موسيقى وكذا بتسمع الصوت ورا. لازم تشتكي على السيارة انت. ما فيك تقول السيارة اوكي. لا والله طر السيارة. بعدين تماسكها حلو كثير. السيارة كثير بالانس صرت تحسها. بالضبط. هي يعني اذا سيارة جايبها لتدرفت وتحرك فيها تاير وتخمس، هاي السيارة صعبة حياتك كثير. انسى. لو عم بسوق الجيل السابق ما بسترجي ادعس هيك على لفة. ما شاء الله هون بتدعس بكل ثقة. معش تخاف انه عم بتسوق كورفت زي اول كان عندك دائما هيك رعب شوي انه كورفت على لفة دير بالك. هون ما عندك هذا الرعب طبعا، لانه انحافظوا على وزن السيارة وحطوا المحرك ورا. صار السيارة أدائها سهل التنبؤ، يعني بتعرف كيف حيكون اندر ستير اوفر ستير، سهل كتير تتحكم بالسيارة وكتير متوازن. في حالات انا اسف بس رح احكي شغله واحد سلبي. مش مشكلة. الرؤية عندك كثير واضحة، النافذة كثير كبيرة، قدامك يمينك يسارك كل شيء واضح. الكرسي مرتفع، انا تمنيت لو شوي الكرسي فينا انزله اكثر، يعني حاس حالي شوي عالي وقريب من السقف. في ناس اطول مني على فكرة، انا مش كثير طويل يعني. فحاس حالي مرتفع، بساعدك بالرؤية، بس كالشعور الرياضي بدك شوي تكون منخفض اكثر. اكيد منزل الكرسي على الاخر. منزله على الاخر، جربت على فكرة امبارح. فوالله يعني السيارة صارت بحس هيك صارت تنافس شيء زي الاودي ار 8 مثلا. دخلوا على فئة جديدة، لانه زمان ما كان فيه ينافسوا، الباور ما كان الحل، يعني القوة عم اقول لك طلعوا 450، رجعوا طلعوا 650 زد ار 1 ل 755، وستيل السيارة حرق. وصلت لمرحلة قد ما ضفت عليها قوة خلاص ما عادش في فايدة. مكسوها خلص، ما عادش، يعني الباور مش الحل. يلا نعطيهم تسارع من 0 ل 100. والله لازم صراحة، لازم.
طيب وهذا بيجيبنا لاخر نقطه واهم نقطه، شو سعرها للسياره؟ طبعا سعر السياره عالميا بيبدا على $62,000 أوكي. في امريكا. طبعا هذا لا يشمل اي شيء. احنا آه. بتعرف زي 51 عندنا ستاندرد فيه مواصفات، هون ستاندرد على الخليج عشان التبريد. آه. بالخليج يبدا سعر السياره فئه ال1 ال تي بتبدا من حوالي ال 280. طبعا يعتمد على البلد، عم تحكي 280,000 تقريبا. الفل بتوصل لل 400,000 يمكن، حسب بتحط لها خطوط وكربون فايبر واشياء، ممكن توصل ل 450 400 مثلاً؟ سور. طيب هلا تقييم السياره، لا تغلط، انتبه. لا ما في غلط. تصميم خارجي جميل جدا، بس حيحسنوه اكثر لسه بالزد او 6، فرح اعطي هاي الشيء وراح اخلي الخرافي لزد او 6. التصميم الداخلي ابدعوا فيه صراحه، تغيير جذري، راح اعطيها خرافي. قياده السياره كمان، المحرك الوسطي، سياره جدا متوازنه، نقل سرعات ديوال كلتش ما عليه ولا غلطه، فرح اعطيها كمان خرافي. وبشكل عام السياره خرافيه، كورفيت فعلا ابدعت فيها للسي 8. هاي زبطناك ها؟ هيك بس والله هذا كلام صريح يعني، مش لانه مش سيارتك يعني. للدعاية، اوكي. لما تنزل زد او 6 حتكون دمار السياره، حتكسر الدنيا. حتقطع معظم السوبر كارز. انا هيك بشوف حتكون جماعه مش ناويين على خير اذا هيك صراحة بداوا بالكورفت. المستقبل عن جد. الله يعين المنافسين. مكنوا الدعم. هلا عندك سياره بلاتفورم تاسيسها سوليد صلب، وعندك مجال طبعا لتطلع بالباور خرافي. اوه شوف هناك، شو رايك بضيف الشرف اللي هناك؟ اوه يلا ناخذ كم لقطه غير تقليديه معاه للضيف. لازم. ما شاء الله، واللون صح ها؟ الاثنين اصفر بس في فرق شوي باللون. هاي سي 6 يعني جيلين قبل سي 8، وهاي زد او 6. وشوفوا كمية التبريد او الفتحات تاعت التنفس اللي مالك السيارة حاطط عليها عشان يحل موضوع الحرارة. مصممه للحلبة هيدي السياره زي ما شايف، حتى شوف السليكس اللي عليها قدام. شوف ورا الاطارات فول سليكس. اطارات حلبة هيدي ما بتجي فيها بالشارع. كل هذا عشان موضوع التماسك ينحل. ما شاء الله جميلة. شوف فرق مقدمة السيارة مقارنة بالسي 8، وقديش من الأمام هي طويلة. ها شو بتفضلوا، شو بتختاروا؟ الخلطة القديمة المحرك الأمامي أو الخلطة الجديدة والمحرك وسطي؟ خبرونا تحت بالكومنتس. نشوفكم الحلقة الجاية، مع السلامة.